La série تاع البطحة perfect, I love it, عن جد perfect. البطحة عمل كامل متكامل. أهنئ جميع القائمين على هذا العمل, اللي كانوا قائمين على هذا العمل, جميع الممثلين اللي مثلوا فيه, السيناريست. عمل كامل متكامل رائع. شوفوا, خفيف نظيف بسيط, وفي الاخر قدم هدف ورساله, ماشي غير شغل طرح مشاكل, قدم هدف ورساله. الحلقة الاخيرة صح صح touchée, ورسالة لجميع الشاب, un jeune ويضيع في حياته دوكا مع الكاشيات ودعاوي الشر والمشاكل وروح وارواح و la mafia, je sais pas quoi. هذه رسالة ليك باللي الوقت والعمر يجري بسرعه, donc au lieu اللي واحد يحط راسو في حكايات فارغين وحوايج كيما هذوما.